السلام عليكم الإخوان. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في أحسن الأحوال. مرحبا بالناس الجدد. اللي ما مشتركش في القناة ما يبخلش علينا بزر المتابعة والضغط على الجرس باش يوصلك كل جديد. أهم مرحلة في الامتحان اللي غادي نشرحوها اليوم إن شاء الله. كما كتشوفوا الصورة ديالنا هنا، هاد الصورة كتبين لنا أول مرحلة في الامتحان هي رخصة السياقة، وهي إدخال الكود. من بعد ملي كتقرا وتدوز الامتحانات ديالك وتفهم القواعد مزيان، النهار اللي كتمشي باش كدوز الامتحان، ملي كتدخل القاعة ديال الامتحان، اول حاجه شنو كيدير اللي مكلف؟ كيعطيك واحد الكود. هذاك الكود ديالك به باش كتدخلو في البيسي وباش كدوز الامتحان. يعني خاصك تدخل الكود رقم برقم وتدخلو بشويه وما تستعجلش، ماشي يعطيك الكود تزرب عليه، يعني بشويه عليك حتى كتفهم مزيان. ولا دخلتي الكود وغلطتي ما تحاولش تعاود بالزربه وما تضيعش الوقت. صافي دخلتي الكود وغلطتي، في هذه الحاله كتعيط للسيد اللي مكلف بالامتحان، هو كيعالج المشكل وكيعاونك. هاد الشيء كيساعدك باش تربح الوقت وما يتعطلش عليك الامتحان. مفهوم؟ من بعد ما دخلنا الكود وبدا الامتحان، دابا كنوصلوا لهاد المرحله، يعني شرح السؤال. فهاد الصوره كنشوفوا سؤال من امتحان نظري ومعاه صوره توضيحيه. توضيح المحتوى. السؤال هنا كيهضر على تأثير الأدوية مع الكحول على السائق. طريقة ديال الإجابة: كتقرا السؤال مزيان وكتشوف الصورة، ومن بعد كتختار الجواب الصحيح. داك كوريجي ولا فاليدي هي صحيح، كوريجي هي خطأ. من بعد ما كيقرا السؤال كتسنى حتى كيشعلو، حتى كتشعل فاليدي بالخضر وكوريجي بالحمر، عاد كتختار الجواب. حيت الا جاوبتي قبل ما يشعلوا هادوك جوج الازرار، يعني حتى كتاكد بلي ان داك صحيح وخطا شعلت، عاد يمكن لك تختار الجواب باش كيتحسب. نصيحه مهمه: ما تستعجلش في الجواب، وخاصك تكون متاكد قبل ما تضغط على تاكيد. وما ديرش نيكست، خليها بوحدها حتى تفوت بوحدها، تيفوت تجي السؤال التالي. كل سؤال بحالو والتركيز، وكل شيء يدوز على ما يرام ان شاء الله. فقط حاولوا تفهموا القواعد والله ينجح الجميع.